مرحبا جار. اهلين جار، كيفك؟ شو خير، شو بك واقف؟ ما عم بتدور. ما عم تدور؟ معقولة بطارية او شيء؟ ما بعرف. جرب لشوف. لحظة لحظة جار، افتح كونتاك. سلامة فهمك. شوفي ولو طلع بالبنزين منشفة، كيف بدها تدور؟ شو بده يدورها؟ بركي العلام منزوع. اعوذ هي علام منزوع، ما مبينة نازلة كلها، كله شغال التابلو الا هي. هي فاضي من البنزين. والحال؟ هيدي بده يطلع على الكربراتير بنزين. لحظة لأقول لك، لحظة. هاي محطة ليك وينها؟ شفتها؟ ايه. أنا هلا بدفشك عليها. ايه. وبتعبي من عنده بنزين. ما بدي أعذبك. لا يا لا جار. ولو جار. يا عيب الشو. عذابك راحة. يا هلا يا هلا. أكيد. ايه ولو، حط حط، حل حل هذا، يلا حل جار، عمهلك. أكيد. روح روح ولو، الجار للجار، شو اشبك؟ حبيبي ولو. بس تنتبه تاني مرة مشان ال réservoir البنزين والعلام. ما أنا ما انتبهت، راحت هيك سهوت. حط حط عقل من مهلك. يا عيب الشوم يا جار. ولو، أهلا أهلا. ايه شد شد بعد جار، شد. يلا يلا قربنا قربنا. فوش فوش. يلا يلا. فوش جار فوش. لك يلا. لك هوب، لك عمالك واقف. لك يا جار، لك لك جار. لك تفوش تفوش. لك شو بدي ادفش؟ لك يا جار. يلا سلكة سلكة. لك عمهلك. لك لك لحظة، لك لحظة، وقف وقف بتفه. لك عشو بعد، عشو بعدك نازل نزول؟ لك في حي، هاي المحطة على اليمين هون قطعناها. لا لا لا، في محطة هون بس هون شي 3 كيلومتر لقدام، في محطة جديدة. 3 كيلو شو؟ 3 كيلومتر. 3 كيلومتر تحت؟ لك ما هي محطة شو؟ لك هي شو بتفرق عن هيدي؟ لا لا لا، ما بحب اعبي من عند هيدا جار انا. لك هي ليه ما بتحب تعبي من عنده؟ فش لي خلقي ليه؟ يا خيي هاي المحطة هونيك مع كل تفويلة بيطلع لك علبة كلينكس ببلاش. شو؟ علبة كلينكس. علبة كلينكس؟ اوقات بيعطوك كبايات كمان. العمى بقلبك عمي. ولو يا جار. ما الحق عليك، الحق على اللي حط ايده معك بس. يلا تفوش، يلا حط، يلا فرجينا همتك، يلا حط ايدي، بدي احط ايدي بخوانيقك، العمى بقلبك. 3 كيلومتر وشو؟ 3 كيلومتر بدك تنتعني؟ يلا بتكرها بتكرها بتكرها. صار بدها غسيل هلا. العمى بقلبك، اغسلها محل ما رايح. يا عيب الشوم عليك من بين الاصحاب. ما بقلبك عمي.